السلام عليكم متابعي قناة جوهر المعرفة. صور حيوانات حقيقية تكاد تكون فوتوشوب. قد تظن أن الصور التي ستراها تم تعديلها باستعمال برنامج الصور الشهير الفوتوشوب، لكن هذه الصور حقيقية 100%، ولم يتم تعديلها باستعمال أي برنامج آخر، فهي تجمع بين الغرابة والجمال والإبداع الذي يعجز أي برنامج حاسوبي من خلق هذه اللحظات بين حيوانات من فصائل متشابهة أو مختلفة. صورة مذهلة للحظة انقضاض ابن عرس على ظهر طائر نقار الخشب. فقد تمكن المصور مارتن لومايو من لندن من التقاط هذه الصورة الغريبة في متنزه هورنتشريتش المركزي الواقع إلى الشرق من العاصمة البريطانية لندن، عندما كان يتمشى في المتنزه مع زوجته. المصورة الروسية كاترينا بلوتنيكوفا نقلت التصوير الفوتوغرافي إلى مستوى جديد تماما عندما استعملت أشخاصا مدربين للعمل مع حيوانات مفترسة لأخذ صور مذهلة للبشر مع أكثر الحيوانات رعبا في الغابات كالدببة مثلا. صورة غريبة تم تكريمها في عام 2008 كأفضل صورة من الحياة البرية في مسابقة سنوية عقدت في غابات بليز الممطرة في المملكة المتحدة. ويظهر في الصور ضفدع من فصيلة نادرة يحاول جاهدا الهرب من أنياب أفعى سامة غرست أنيابها في فكه السفلي لأكله. صورة غير عادية ل9 من الماعز تتسلق الفروع العلوية لشجرة وترتفع عن الأرض بمقدار 17 قدم. تم التقاط الصورة من شمال أفريقيا، وتتميز الماعز في تلك الأماكن بأنها مغامرة وقادرة على تسلق المنحدرات الوعرة والأشجار الضخمة كالظاهرة في الصورة. السمكة في الصورة حقيقية 100% وتدعى سمكة الببغاء الأزرق، ويتم العثور على هذه الفصيلة من الأسماك بين الشعاب المرجانية في المياه الضحلة في المناطق الاستوائية وشبه الاستوائية من المحيط الأطلسي والبحر الكاريبي. مشهد عاطفي لفيلين في محمية ماساي مارا في كينيا. صورة غريبة لضفدع يحاول الهرب من بين فكي تمساح ضخم. تم التقاطها من منطقة سانت لوسيا في جنوب أفريقيا، وتشتهر هذه المنطقة بانتشار الزواحف الشرسة وأشهرها التماسيح. الكلب جيس يساعد صاحبه في العمل في مزرعته بالمملكة المتحدة، ويقوم الكلب بإرضاع الحملان الصغيران من خلال زجاجة حليب تدرب على إرضاعها لهم. ويعمل المزارع في مزرعة تضم 270 من الأغنام، ويصف العمل بأنه مستحيل من غير كلبه النشيط جيس. بطريق يعتلي دولفين مثل لوح التزلج على المياه. عندما نشرت هذه الصورة لأول مرة في مجلة إفريقيا الجغرافية المعنية بالحياة البرية، انهالت الأسئلة على المسؤولين عن المجلة للسؤال إن كانت الصورة حقيقية أو وهمية، خاصة وأن هناك سمكة قرش ضخمة تسبح أسفل القارب، لكن الصورة حقيقية 100%. صورة ظريفة تم التقاطها لكتاكيت البطريق في ميناء لوكروي في القارة القطبية الجنوبية، وهما في العش يحتضنان بعضهما البعض. أعزائي متابعي قناة جوهر المعرفة، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة جوهر المعرفة.